انا نحب نعمل توضيح لجماعة الكومنتات وال signal الوطنية، خليناها ليكم انتم جماعة الشهاري. واحد موظف فهمتني ولا في السبيطار، الاخر موظف في الادارة، الاخر عون، الاخر عسكري، الخ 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 الخ. انا نخدم على روحي، حاجتي بفلوسي، اللي يهمني في البلاد فارس واللي يهمني في البلاد باركة. انا العبد لله البلاد ندخل لها في 200 مليون في الشهر، في العام، فهمتني؟ انت شو تدخل؟ انت شو تدخل في جرتك البلاد يا حقير؟ فهمت؟ الوطنية راهي معناتها اخر حل، اخر حل معاكم، اخر حل معاكم، اخر حل يا سراق يا جراثيم يا خماج يا قرودة كما قال بيجا خيط سبسي، اخر حل معاكم. انت شو تدخل لها البلاد الفلوس هذيك هي الوطنية، اخر حل معاكم، اخر حل. 50,000 مليار فهمتني ولا شهري تاكلوا وتاخروا فهمتني ولا، وما تعملوا في حتى نتائج وما تخدموش ومقرفين وتعملوا في الاضرابات، وانتم اللي تسببتوا فهمتني ولا في انزلاق الدينار فهمتني ولا، عاملين 70 ولا 80 ولا 100,000 grève فهمتني ولا في 7 ولا 8 سنين، انتم اللي تسببتوا فهمتني، ومسكرين المعاملة، معمل الفوسفات مسكرة، ما عارف شنو مسكرة، كذا مسكرة، ما تخدموش، على سادة ما يخدموش، ها فلان لدا هاكم مانيش عارف شنو ما تخدموش فهمتني ولا، كلكم فهمتني ولا ما تخدموش. زاد انا مانيش باش نخدم خدمتك وخدمة ولدك فهمتني ولا، وولد خوك اللي دخلته يخدم، وولد اختك اللي دخلته يخدم، ونخدم خدمتي فهمت، ونزيد نخلص الخدامة ونخلص ال charges ونخلص ال TVA والقباضه وال CNSS والكراء والماء والضوء فهمتني ولا، والقباضه وال CNSS فهمتني، والاداءات والضرايب فهمت، تفهم في ولا؟ هذا التوضيح الاول.